هذا هذا. هيك قال لك. خذ هذا، خذ هذا. هيك هذا. هدي هيدا. تنزلي هلا ولا شو؟ يا حرام. شو يا حرام ويا شو فكرك انت من عقلك انت وياه؟ سلاح رح يخوفنا يعني؟ والله بقوس انا. ها؟ ايه قوس. هدي هدي، خذ هذا. ما عم تخاف. هدي يا خيي. بعده بجيب لي. انزلي اعمل لي هلا، شو رايك؟ خفت كثير هلا لانه اكبر، عم كل شوي بتكبر يعني، ما فهمت انه فكرك تخوفني؟ فكر مانك خايفانه؟ افتح افتح الأمبلة. لك هدي بقول لك، وحياة الله بفتحها بفجرك وبفجر الدنيا كلها. ايه افتحها، اذا رجال افتحها. اذا رجال افتحها؟ شو هذا؟ انت هائتك ما راح يمشي حالك، ما راح يمشي حالك هيك، ما راح يمشي حالك الا بالسلاح الثقيل. شو بدك تجيب لي دبابة؟ بدي اجيب لك دبابة، يا ريت رح اجيب لك دبابة، خليكي لحظة بس. يا زلي بقول لك، زلي زلي زلي، فوت واه فوت. عمل سطلة.